السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم هذه الكوزاميه، كنتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي. كوزاميه بطريقتي بطبيعة الحال. مرحبا بكم، شكرا للاخوات والاخوان اللي مشاركين معايا هذه الكوزاميه. انتم كتشوفوا الطريقة مختلفة شويش ولكن كتجي لذيذة. كوزاميه بالمكونات ديالي انا بالطريقة ديالي، تنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله ندوزو للمكونات. انا وجدت كل شيء هنا. اسيادي لالياتي، عندي هنا الدجاج درتو شرائح. عندي بطبيعة الحال هذا كيبقى اختياري، كاشير لا داك la dinde fumée les سميتو شويش ديال les pâtes، بطاطا مقلية، الدنجال مقلي، الفرomاج موتزاريلا و fromage حمر، وعندي البصله محمرة. البصله محمرة انا عزيزه عليا كنديرها، كتعجبني. كل واحد تبقى الطريقة يعني سميتو. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير والصحة والعافية. ندوزو ان شاء الله للتطبيق. كناخذ les moules ديالي وعندي la sauce béchamel من طبيعة الحال. هنا كندير شوية ديال la sauce béchamel، اللي بغى يديرها ثقيلة كيديرها ثقيلة، انا درتها شوية خفيفة وما حيت ما كنكثرش انا البيشاميل بزاف. كنديروا البيشاميل من التحت وكنستفوا المكونات ديالنا. الطريقة الفيديو راه شارح نفسه. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير وبالصحه والعافية. تحياتي لجميع الاخوة والاخوات. الله يجازيكم بخير. اللي داير شي بصيمة في هذه القناة الله يجازيه بخير. كنشكركم جزيل الشكر، الله يرحم لكم الوالدين. واللي قصرت معاه، انا راني هاد الايام شويش مضغوطه، انا مع العمل مع الناس اللي خدامه معاهم، عندهم واحد الفرح، الله يفرح جميع المسلمين. والله العظيم ما كنسالي باش ندير شي حاجة، وتا الناس راني مقصرة معاهم بزاف بزاف. كندير les pâtes ديالي هنايا، كندير الفريت، كندير بطاطا مقلية من طبيعة الحال. هذه بطاطا مقلية في الفران، ما دايرهاش ما مقليهاش في الزيت نهائيا. كندير ليها العطريه ديالها وكنخشيها في الفران هي والدنجال، ما يعني كيجيو ما فيهمش ريحه الزيت نهائيا. وهذه هي الطريقة ديالي. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. وتحية لجميع الاخوة والاخوات اللي مشاركين معايا في هذه القناة، الله يجازيكم بخير. تحياتي لجيش الامازيغ، الصدق والتعاون، السي امير وهبه شانيل، والاخوة والاخوات جميعا بدون استثناء، الله يجازيكم بخير. وشكرا لجميع الاخوة والاخوات، منهم السي امير، ام ملاك، ام فدوى، السي علي، السي رشيد، حبيبتي واختي نزهه اركان بيو، السي عثمان، السيدة عائشة la vérité، مير حمر الرباطيه، الله يحفظك وينجيك، مير حمر الرباطيه المراة الطيبة. هنا انا هاد البليصات اللي ما دايرش فيهم الدنجال، مول الدار عندي ما كياكلش الدنجال، هكا خليت ليه البليصه ديالو ما فيهاش الدنجال. هذا غير لي تفسير. شكرا الله يجازيكم بخير. شكرا امي رحمه المراكشيه، شكرا للسي عادل، الدعم المهم السي عادل عارفه راسو. انا الاخوة والاخوات راه كلكم كنكون معكم في الحفلات ديالكم، غير بعض المرات ما كنقدرش نكتب لان تنكون مشغولة. تعرفوا بنادم الناس اللي بنادم خدام عند الناس، ما يمكنلكش راني كنكون معكم، ولكن كنكون بعض المرات ما كنضطر نكتب وبعض المرات ما كنكتبش، ولكن انا دائما حاضره مع الاخوة والاخوات. غير les فيديوهات وداك الشيء سمحوا لي باقي مقصرة مع الناس بزاف وسمحوا لي وصافي. هذا كنستفوا المسائل ديالنا كلهم، وان شاء الله غادي نديرو الفروماج وندير البيشاميل من الفوق. وعندي البصله محمرة عاوتاني، عندي انايا ومول الدار كناكلوا البصله، وبنتي ما كتاكلش ليها البصله، لهذا شي غندير ليه البصله وشي ما غندير ليش، وانتم معايا. وهذا ما كان، نتمنى الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبالصحه والعافية يا ربي. كل من دار شي بصيمة في هذه القناة الله يجعلها ليه في ميزان حسناته ان شاء الله يا ربي، يلقاهم اجر وحسنات وكل شيء، والله يرحم الوالدين. احنا كنستفنا هاد المسائل ديالي كلها هكا، يعني داكشي كيمشي بالتساوي، كنقسم داكشي مقاد وكنستفو. هو راه في الحقيقة كتجي لذيذة، ولكن هاد سميتو غير حيت تصاب عندي داكشي علاش درتو هاد الكاشير، غير تصاب عندي داكشي علاش درتو، اما ما كنديروش، كندير غير ال frites و les pâtes. المهم هذاك كتبقى هادشي كيبقى اختيار. الله يجازيكم بخير، سنتمنى ان شاء الله الصحة والعافية للجميع، وعواشر مبروكه، لان العيد قرب ان شاء الله باذن الله، الله يلحقنا ليه ان شاء الله بخير وعلى خير. الله يقدرنا يا ربي، والله يعطي النجاح للوليدات اللي عندهم امتحانات واللي عندهم شي اللي تابعهم شي مسؤولية ولا سميتو، الله يوفقهم. ودعواتكم مع البنوته ديالي ان شاء الله النجاح، والوليدات المسلمين اجمعين، اللي عنده شي وليد الله ينجحو. تحياتي للسي الانسان الطيب، سبحان الله، راه الحمد لله كيلاقينا الله مع الناس الطيبة. تحياتي للسي عبدو، عيد ميلاده يكون عليه مبروك، يكون عليه مبروك سعيد ان شاء الله، الصحيحة والعافية والرزق والتيسير يا ربي. وعيد ميلاد الوليد ديالو، اخت لينا عيد ميلاد سعيد. انا كتبت لك عيد ميلاد سعيد ولكن كنقولها لك في هذا الفيديو، تنتمنى ان شاء الله الصحيحة والعافية والرزق والتيسير يا ربي. اختي سميرة الله يجعل سيدي ربي يعاونها ويونسكم في غربتكم، كاع اللي غريب الله يونسو في غربته، الله يونسكم في غربتكم يا ربي، ويخلي لكم الازواج ديالكم، ويخلي لكم وليداتكم، اللي ما عندوش الله يرزقو. اختي سميرة الله يجعلها لك في ميزان حسناتك، ديما حاضره مع الاخوة والاخوات. المراة المناضلة وكذلك تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. الاخوة والاخوات راه ما نقدرش نذكر كل شيء، كنستسمح الا ما ذكرتش شي واحد، الله يجازيكم بخير. انا اراكم كلكم في القلب، ولكن راه زعما ما شاء الله تبارك الرحمن الاخوة والاخوات كلهم بدون استثناء، اللي عندهم القنوات وصحاب الحسابات، الاخوة والاخوات اللي عندي مشاركين عندهم غير حسابات، الله يجازيهم بخير، الله يكثر خيركم. اختي الهام، اختي خديجة، تبارك الله ما شاء الله، الله يجعل سيدي ربي يوفقكم، تبارك الله كثر ما شاء الله ما شاء الله. الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب، الله يجازيكم بخير. وهكا كنوزع من طبيعة الحال la crème. صافي مشيت مع la crème fraîche. البيشاميل ديالي كندير الفروماج. انا عندي هنا الفروماج مخلط، fromage موتزاريلا وفروماج احمر، ودرت شويش في البيشاميل. الا لاحظتوا راه عندي البيشاميل دايرة فيه شوية الفروماج باش يجيني من التحت باش هكا تشرب داك سميتو، تشرب الفروماج. كندير الفروماج من الفوق، وشي وحدين غندير لهم البصله، وبنتي ما كتاكلش ليا البصله ما غنديرش ليها البصله، ومول الدار ما كياكلش الدنجال ما درتش ليه الدنجال. وهذا ما كان تنديرو تنقاد هذا سميتو، تندخلو الفران بطبيعة الحال، تندخلو الفران طلع فيه الغليه باش يندمج كلشي، يندمج داك سميتو. في نفس الوقت كنشعل عليه الفران غير من التحت، ما كنشعلش عليه الفران من الفوق باش ما كيجينيش. باش ما كيجينيش محمر. انا حيت ما كيعجبنيش الفرماج محمر، كيجيني بحال محروق. هذه البصله محمرة بطبيعة الحال، غنديرها ليا انا ومول الدار. انا كتعجبني البصله هذه كنحمرها، ما نكرهش نديرها في كل شيء. عندي انا هاد البصله شي حاجة كتعجبني سبحان الله العظيم، كل واحد وسميتو ديالو. كنديرها ديالي بعدا، ديالي انا بعدا راني كثرت زعما وكنديرها في الفران ان شاء الله تحمر ونتلاقاو. وبعد ما درتها في الفران وتبارك الله دارت، هذه هي النتيجة الاخيرة. كنتمنى تعجبكم. والمهم هذا غير يعني شي حاجة بطريقتي انا، راه ماشي كل واحد وطريقته في سميتو. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبالصحه والعافية والرزق والتيسير يا ربي. واللي نوى شي حاجة واللي تمنى شي حاجة يا ربي تكمل عليه وتوصلوا ليه. الله ينجح وليداتنا وليدات المسلمين اجمعين، الله يوفقهم. اللي عنده شي دراسة الله يوفقه فيها، اللي ناوي شي حاجة مزيانه الله يجعل سيدي ربي يكمل عليه. هذه هي النتيجة الاخيرة تبارك الله، راه كيجي رائع، كتجي رائعة. هذه ان شاء الله العشيوه ديالنا. كنتمنى الصحة والسلامة والرزق والتيسير، وان شاء الله شي فيديو اخر. هذا غير بغيت نصايب عشانه وقلت نشاركو معكم، علاش لا. وهذا ما كان، الله يخليكم على خير، والى الملتقى ان شاء الله في شي فيديو اخر. هذا ما كان.